اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة هنعمل مع بعض البابا غنوج بطريقة سريعة وسهلة جدا، وكمان على عين البوتاجاز، يعني من غير ما تولعي الفرن ولا حاجة. يعني في الصيف ممكن تعمليه على عين البوتاجاز عادي جدا بدون ما تولعي الفرن وتسخني البيت. طبعا انا عندي البوتاجاز الكهرباء، انت ممكن تحطيهم على عين البوتاجاز العادي. تمام. هتقعدي بقى تقلبي شمال يمين يمين شمال لحد ما تحسي ان هي زبدت معاكي كده واستوت. لازم تضغطي عليها بالمعلقه تتاكدي انها استوت من كل الجوانب. انا هنا كنت بقول لكم على الخلطه اللي انا هحطها للبدنجان بعد ما يتشوي. هحط 5 فصوص توم، وكمان قرن فلفل اخضر، فلفل اسمر خفيف خالص، وكمون وملح. وممكن تحطي شويه كزبره ناشفه لو انت حابه، مش حابه خلاص، لان في ناس ما بتحبش الكزبره في البابا غنوج. كده استووا معانا وبقى فله مية مية. هناخدهم بقى كده ونقشرهم. لو انت حابه بقى تقشري من تحت الحنفيه بلاش تعملي كده، لان البدنجان بعد ما بتشوي بيبقى فيه ماده سايله كده. يعني الماده دي مفيده جدا في البدنجان. انت كده بتغسليها بتبوظي الفايده اللي في البدنجان. فالافضل ان انت تقشريه زي ما انا بقشره كده، او لو هو سخن. انا كده سيبته لما برد، طبعا اكيد مش هعرف اقشره وهو سخن. طيب انتي مستعجله ومش تستنى لما يبرد، هتلبسي جلافز او يا ستي اي كيس حطيه في ايدك. المهم ان انتي ما تضيعيش فايده البدنجان تحت الحنفيه، لان في بنات كتير بشوفها بتحطه تحت الحنفيه وتبرده يعني تحت الحنفيه قبل ما تقشره. تمام. طيب بعد ما بتقشريه بالشكل ده، انا دلوقتي يعني دقيت في الهون التوم مع مع الفلفل الاخضر، مع شويه كمون، شويه فلفل اسمر، وكمان شويه كزبره، ودي اضافيه مش حابه تحطيها خلاص. بعد ما دقيتهم ونعمتهم كويس جدا، هروح بقى احط طاسه على النار فيها شويه زيت صغيرين، وهسخن الزيت وهنزل بقى بالثوم مع التوابل مع الفلفل مع كل ده كده، ونخلي يا دوب الثوم يدبل، يا دوب الثوم يدبل، مش بحمر الثوم. لما الثوم يدبل معانا هننزل بالبدنجان. طيب ركزوا بقى معايا في اللي هقوله. انت كده لو انت حابه تعملي بابا غنوج بلاش تعملي البدنجان اللي انا بعمله ده. بس انا لما حد طلبوا مني امبارح انا قلت لهم انا كده كده بكره طالعه هعمل فيديو، فان شاء الله هعمل لكم البابا غنوج على طريقتي. بس ده البدنجان اللي لقيته متوفر عندي. المفروض ان انت لما هتعمليه تعمليه بالبدنجان البلدي، اللي هو مش عارفه هو ده بلدي ولا مش بلدي. المهم ان هو البدنجان الكبير اللي هو الرومي الكبير ده. تمام. اللي هو بيبقى شبه الفلفل الرومي، مش البدنجان الصغير. لان بجد بجد انا اول مره اجربه بالبدنجان الصغير مش حلو خالص، لكن كنت بعمله على طول بالبدنجان اللي هو الحجم الكبير ده. بيبقى حتى لون البدنجان بعد ما تشوي بيبقى فاتح. ده لونه لما بيتشوي بيدي معاكي بالسواد شويه. وكمان الالياف بتاعته مش بتتشوي بسرعه، هو طول معايا جدا. يعني المفروض البدنجان على النار لما بتيجي تشويه مش بياخد يعني اقصى حاجه نص ساعه يعني. لا دي خدت معايا فتره طويله على النار، لان طبعا البدنجان المناسب للبابا غنوج البدنجان اللي حجمه كبير بيزبد معاكي بسرعه يعني. بس بعد ما التوم دبل معايا نزلت بقى بالبدنجان، وطبعا قعدت بالسباتولا كده بتهرسيه كويس بالسباتولا. لو انت بقى، انا طبعا في فيديو مقطوع انا حطيت معلقه طحينه، بس طبعا الفيديو اتقطع للاسف، ما لقيتش الفيديو في المعرض. يعني انا كنت عامله نفسي للكاميرا مفتوحه، هي مش مفتوحه. فطبعا هتحطي معلقه طحينه وتقدميه بقى بالشكل اللي يعجبك.